السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا قاع بخير وبصحة جيدة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نحضروا مع بعض حلوى جافة بالزيت وجوز الهند. هذا هو شكلها، حلوى رائعة المذاق، تجي بزاف بنينة وتقطع لكم كمية مليحة. راح تكون بمكونات اقتصادية، وراح نقسمها معكم حتى تشوفوا القوام تاعها كيفاش يجي. كما شفتوا تقسمت معايا بكل سهولة، تجي بزاف طرية وهشة. نتمنى فعلا انكم تجربوا الوصفة، وكذلك يعجبكم الفيديو تاعنا اليوم وتشوفوه حتى الاخير بتتعرفوا على كامل المقادير وطريقة التحضير. نخليكم مع الفيديو ونتمنى لكم فرجة ممتعة. نبدأ بسم الله. نحتاج في الوصفة بيضة كاملة وصفار، نزيد عليها كيس سكر معطر بالفانيلا، ثم تقدروا تستعملوا فانيلا سائلة او بودرة، والقليل من مبشور الليمون راح يمد لها مذاق رائع، ونص كاس تاع سكر ناعم. نحرك مليح بالفويل جميع المقادير جيدا حتى نحصلوا على خليط يكون متجانس واللون تاعه يميل للون الابيض. بعد ما حركت مليح راح نضيف عليها نص كاس تاع زيت نباتي، لكن تدريجيا. في هذه المرحله تلاحظوا بهذاك الخليط بدا يثقل معكم شويه، تواصلوا في التحريك، وهذه المرحله جد مهمه. هكذا حتى هذاك الزيت يختفي تماما من الخليط وما يخرج لكمش من العجينه. نزيد عليها نص كاس تاع مايزينا او نشاء الذره، ونزيد نحرك مليح. بالنسبه للكاس اللي استعملته يرفد 220 مليلتر. نزيد عليها نص كاس تاع جوز الهند، نوعيه جيده، هكذا حتى الحلوى تاعكم تجيكم بنينه. ملاحظه صغيره كيفاش تعرفوا الجوز الهند اذا كان مليح ولا لا، لازم تكون مزيته شويه واللون تاعها ابيض. نزيد عليها كاس تاع الفارينه، نفس الكاس اللي عبرت به جميع المقادير، و5 غرام تاع خميره الحلوى، ما يعادل نصف العلبه. بعد ما تضيفوا الكاس الاول تاع الفارينه راح تلاحظوا بلي العجينه ما زالت تلتصق باليد. ضيفوا لها نصف الكاس كامل ضربه واحده، راح تلاحظوا بلي العجينه مازال خصها، لكن لازم تخلوها بهذا القوام حتى تجيكم طريه وخفيفه. راح نوزن الحبات بوزن 25 غرام للحبه الواحده. نواصل بنفس الطريقه حتى نكمل بقيه العجينه. بعد ما كورتها غطيتها بكيس بلاستيكي حتى تبقى العجينه طريه وما تنشفش. وراح نستعمل هذا الطابع اللي يكون في الطابع تاع المعمول، راح نغبره مليح بالفارينه حتى متلصقش معايا. ناخذ كويره ونضغط عليها مليح في هذاك المول، وراح تتنزع معكم بكل سهوله. راح تشوفوا كيفاش، كما شفتوا البنات راح تخرج لكم بسرعه من المول، ما راح تلصق. فقط كثروا لها مليح الفارينه هذا مكان. نواصل بنفس الطريقه نطبعهم كامل. كما تقدروا تستعملوا كيس بلاستيكي، لكن ننصحكم هذه الطريقه تبقى احسن، معناتها الشكل تاعهم يخرج شباب احسن من الكيس بلاستيكي. بعد ما كملت تحصلت على 20 حبه. راح نوريكم واحد الحبه خدمتها بالبلاستيك، حطيتها في المول. كما راكم تشوفوا الشكل تاعها ما يخرج شباب. الان حندخلها تطيب على درجه حراره متوسطه، تشعلوا ليها من الاسفل فقط حوالي 5 دقائق. راح تلاحظوها بلي بدات تصفر، طفيوا عليها وتزيدوا تشعلوا ليها من الفوق حتى تكمل الطياب. وهذا هو شكلها بعد ما تخرجوها. راح تطيب بسرعه هذه الحلوى، خاصه اذا كنتوا سخنتوا الفرن من قبل. راح تاخذ لكم ما بين 7 حتى 10 دقائق فقط. نزينها بالمربى بعد ما كنت حطيت لها شويه تاع الملون الاحمر. راح نزينها من الاطراف. بعد ما دهنتها بالمربى راح نفوتها في جوز الهند بهذه الطريقه. كما شفتوا البنات عملت لها تزيين بسيط جدا، وكذلك المكونات كانت اقتصاديه، لكن في الاخير تحصلوا على نتيجه بزاف شابه. المذاق تاع هذه الحلوى رائع جدا. نتمنى فعلا انكم تجربوها وتفرحوا بها اولادكم وكذلك افراد العائله تاعكم. اذا راح نواصل بنفس الطريقه. وفي الوسط راح نعمرها بالمربى اللي بقالي. كما شفتوا حطيت له ملون باللون الاحمر. ثم تقدروا تستعملوا لا جولي، راح تبقى رخيصه، ولا اللي كان متوفر عندكم في البيت شوكولا او حتى نسلي كراميل، لكم الاختيار. اذا نواصل بنفس الطريقه، نحطها في ليكيسات ونشوف الحلوى في صحن التقديم باذن الله.
وهذا هو شكلها النهائي. نتمنى أنكم تجربوا الوصفة وتشاركوني بتطبيقاتكم مع بصفحة الفيسبوك. نتمنى فعلا أنكم تجربوها، تجي بزاف شابة. إذا عجبتكم انشروها عبر مواقع التواصل الاجتماعي حتى تعم الفائدة، ونتلقاو في فيديو جديد بإذن الله. مع السلامة.